عليكم، كي دايرين؟ اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مالين الدار؟ كي دايرين la famille؟ شي صلة الرحم. donc اليوم جيت نوصل لكم واحد ال message. الصراحة هذا ال message il est personnel، يعني شخصي، ماشي message، يعني bien sûr كل واحد حر يدير في حياته اللي بغا، يعني يعيش كما بغا، يفكر كما بغا، كاينه واحد الحرية شخصية. كثرة عند العيالات المغربيات دابا تبارك الله راه عندهم واسع الاختيار، كما بغاو يعيشوا، يعني كاينه حقوق المراة، كاين بزاف ديال الخير. حنا متفقين en grande partie مع هاد الشيء، متفقين معاه، ما عندناش زعما مشكل في هاد القضية. تنبغيو المراة راه هي منى، وراه هي bien sûr بنتنا، وراه هي اختنا. حنا براسنا راه يعني عندنا واحد الحب ديال المراة، حيت المراة منها كل شيء، منها كيترباو الاجيال، منها هي المنبع، المورد، هي الارض. الرجال كيحرثوا والمراة هي اللي هي السبب ديال النبات ولا الانبات ولا ديال ديك الشخصية ديال الاطفال والشخصية ديال المجتمع وكل شيء. كاين un problème، un grand problème qui se pose ديالاش، ديال هاد la liberté excessive، هاد la liberté اللي زايدة فيها. هنا كاين un problème، كاين un grand problème. بحال اللي نتوما راه كلشي عارف بلا حنا دولة اسلامية، normalement on est un pays musulman، وكاين حدود. يعني واخا المراة يعني bien sûr la liberté تكون libre وكلشي، ولكن راه normalement خصها تكون عندها حدود. العيالات في les réseaux sociaux في رمضانات اللي دازو في جميع هذا، كنلاحظ الاكثرية كيحترموا، الصراحة كيحترموا رمضان، كيحترموا العواشر. يعني حتى اللي كانوا عندهم des pages sur انستغرام ولا هذا، شحال من وحده عندها une page sur انستغرام اللي كبيرة و en même temps كتحترم، وشحال من وحده ك désactiver كاع la page ديالها هذا الشهر ديال رمضان. وكاين واحد la minorité، كاين واحد البنات اللي une minorité اللي ما عندهمش حدود. وكي كتعرفوا حنا في مجتمع، يعني كاين التاثير، كاين واحد التاثير، يعني حنا عايشين واحد العيشة d'ensemble، حنا مسلمين بيناتنا عايشين واحد العيشة مجتمعية، يعني حنا مجموعين، يعني on est dans le même panier، بحال اللي كيقولوا لك النصارى on est dans le même panier، حنا في نفس القفه. يعني انا متابع هاد البنت، هي متابعاني، amie ديالي bien sûr، amie ديالي في التفكير ديالها في كل شيء، ما كنتش نتداخل معاها في طريقه اللباس ديالها وفي حياتها الشخصية وكل شيء. mais كاين حدود، كاين des limites، خص الواحد يدير des limites، كاين des limites. دابا راه حنا في شعبان وداخلين رمضان، ورمضان شهر القرآن. رمضان أنزل فيه القرآن، كتاب الله، كلام الله، كلام الواحد الأحد، كلام رب العالمين أنزل فيه في رمضان. يعني واحد رمضان عنده واحد القوة، واحد النورانية، واحد الروحانية، شي حاجة عالية عند الله. قوت اللي فضله الله على الأشهر الأخرى، حتى الحسنات ديالو، الواحد فاش كيدير شي حاجة زوينة الحسنات ديالو مضوبله ومتريبله ومعشره اي حاجة درتيها في رمضان الخير د مولانا كيتكب عليك، بحال اللي كت booster، بحال اللي لاعب شي jeu électronique، بحال اللي كديروا في تيك توك كتشوفوا ال boost. رمضان هو ال boost ديال العام كله. كاين شي بنات، كنصور من هاد الجهة ماشي من ديك الجهه، كاين شي بنات ما كيحترموش رمضان والو والو. احنا في وسط الصيام كندخلوا نواجبوا على ال clients ديالنا وعلى الناس ديالنا، وما طالعين لاصقين، ها اللي مزبطاها، ها اللي لابساها، اللي لابسه كولون، اللي مصوبه هادي. C'est difficile، c'est très difficile. الواحد بحال يتعاشر. حنا لابد خصنا ندخلوا نواجبوا، ما يمكنناش نخليو عاوتاني الناس. حنا عندنا تنستعملوا les réseaux sociaux ماشي personnels، ils sont pas très personnels. كاين واحد ال pourcentage كاينه في les réseaux sociaux، بالنسبة لي اللي كنهضر على راسي، elle est personnelle، mais كاين un gros pourcentage ديال الخدمة وديال les connaissances وديال المعرفة وديال الثقافة وديال بزاف د المسائل. كاين شي بناس، الله يسمح لنا منهم، يعني كيفكروا بالجسم ديالهم، يعني ما عندهم ما يقولوا، ما عندهم كيفكروا. حتى في les commentaires كتجبرهم ما كيواجبوش حتى شي حاجه، وما كيفكروا. عطاها الله شي شوية ديال الجمال، عواله عليه 100%، صافي، هذاك هو اللي عندها. ما عندها ما تقول، ما مجتهداش، ما كاينش واحد. داكشي اللي عطاها الله كتستعملو، صافي، هادشي اللي كاين. هاد البنات normalement خصهم يحترموا رمضان، حشومه على المدفع، خصو يحترموا رمضان، يعني يعفيونا ويعفيو هاد الامة ديال سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام من ديك التبرج ديالهم وديك رمضان. حشومه، واش انت زعما شهر واحد زعما تقطع لك رزقك؟ من يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. حنا كنا كنغلطوا، راه اي واحد ممكن له يغلط، اي واحد ممكن له هذا، ولكن كاين des limites عاوتاني. راه كاين الله، راه واحد النهار غادي تموتي، واحد النهار غادي تموتي، واحد النهار غادي تشرفي، زينك عيدبال. فاش يمشي لك زينك شنو غيبقى؟ تينا عواله على زينك، فين هي كرامتك؟ تا رمضان تدخلي فيه، تا رمضان تبرجي فيه، تا رمضان تمرضي الدراري فيه، تا رمضان هذا. ولا اله الا الله، لا اله الا الله. انا تنعرفوا زعما تبارك الله عليهم المغربيات، قحات مرجلات، نعطيو exemple هاد الدول العربيه، نعطيو exemple هاد الامة الاسلاميه. Au moins احترموا رمضان، au moins نحترموا رمضان. Donc automatiquement j'ai décidé، بالنسبة لشحال من بنت هي هكاك ولكن ما كاينش يحكم عليها، كتجبرها amie ديالي، cliente ديالي، هذا انا متابعه وهي متابعاني هذه سنين، ولكن اللي دخلت في رمضان وجبرتها لابسه شي حاجه، راه نحيد لها le suivant، اما في فيسبوك، واتساب، في كلشي، ما نبقاش متابعها، ما نبقاش متابعها. ولاني ما نحكمش عليها، يعني automatiquement ماشي نحكم عليها، يعني ما نبقاش نتابعها وصافي. يدوز رمضان تفكرني ولا انا اللي تفكرتها نعاود لها le suivant. المهم un message شي شوية بالنسبة لشي ناس قاصح mais حقيقي، حاولت ندوزو لكم حليلو. لا اله الا الله. الله يوفقنا، الله يغفر لنا هذا الشهر، الله يجعلنا يا ربي من الذين انقذوا من النار، كيفاش كيقولوا لها، من الذين سوف ينجون من عذاب جهنم. نكثروا شوية في الصدقات، حتى اللي ما كيقدش يصلي بزاف وهذا يكثر الصدقه، يجبد الفلوس للفقراء. حتى اللي ما كيقدش، حتى اللي فمو قبيح قاصح ما كيقدش يتحكم في راسو، كون كريم، جبد الفلوس لوالديك، الاقرباء، الفقراء، جبد، حك على جيبك، بحال تبرد ديك الشيء اللي مجموع لك، تبرد ديك الجهد اللي مجموع لك، وتبرد غضب الله، حيت الصدقة تطفئ غضب الرب. الصدقة كتطفي ديك الشيء كيكون مجهد، بحال كتخوي عليه الماء. ومبروك رمضان.